السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أحبائي، لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. توحشتكم. بالنسبة للناس اللي كيعرفوني، اللي كانوا يعني كيتواصلوا معايا سواء هنايا على منصة التيك توك او على الانستغرام، كلشي كيسول فيا، كلشي كيقول فين غبرتي، ما بقيتيش كتحطي. هذه مده طويلة هذه مده طويله، يمكن شي شهرين تقريبا ما بقيت حطيت حتى حاجة على التيك توك، وحيدت جميع الفيديوهات اللي كانوا عندي. ان شاء الله بداية جديدة معكم، محتوى جديد ان شاء الله اللي يكون بالفائده. كنتمنى يكون مرحب بيا عندكم. كنتمنى نكون خفيفة ظريفة على قلوبكم. اللي ما كيعرفونيش، معكم حسناء من المغرب، وان شاء الله المحتوى غادي يكون كيف ما كتشوفوا في الاسم، جدد الطاقة ديالك. وان شاء الله نجددوا الطاقة ديالنا دائما. الطاقة كنجددوها اول حاجة البنات والولاد، كنجددوها بالصلاه. الحفاظ على الصلاة ديالنا في كل وقت من الصلاة، فكنجددوا الطاقة الايجابية ديالنا من خلال الصلاة، فين كيكون الدعاء اكثر، كندعيو الله سبحانه وتعالى، كيكون الخشوع اكثر الله سبحانه وتعالى. فتما راه كتكون واحد التجديد ديال الطاقة روحانية، كيكون واحد الاحساس زوين اللي كيخلينا نزيدوا لقدام، مهما كان الصعاب ومهما كانت المشاكل ومهما كبر المشكل، فكاين الله اكبر من كل حاجة. وان شاء الله غيكون هذا هو المحتوى ديالي معكم الجديد. كنتمنى تكون خفيفة ظريفة على قلوبكم، وما تنسوش ما تبخلوش عليا. كنتمنى انكم تشجعوني. انا صراحة والله ما طامعه في شي حاجة، ما طامعه لا في فلوس لا في شهره لا في حتى حاجة، بالعكس كنلقى راحتي ملي كنتواصل مع الاحباء ديالي، الاصدقاء، الناس، العائلة. حتى من عائلتي كيقولوا لي ما كنتوحشوكش حيت كنشوفوك. فهذا هو الهدف ديالي، انا كنتوانس معاكم وداك الشيء اللي كنعرف بغيت نشاركو معاكم، وهذا الشيء اللي كاين. وهنا نقول لكم السلام عليكم. هذا الفيديو الاول ان شاء الله في المحتوى الجديد. كنتمنى نلقاكم على خير، وما تبخلوش عليا حركة ال explore، وديروا واحد like وخليوا لي شي تعليق زوين بحالكم، وان شاء الله ما كاين غير الجديد من هنا للقدام. وجددوا الطاقة ديالكم، الابتسامة، والحمد لله.